السلام عليكم. في بداية الحرب العالمية الثانية لم تكن هناك رشاشات للاستخدام العسكري في بريطانيا، وذلك بسبب أن الجيش البريطاني كان بيحتقر هذه الأسلحة وبيعتبرها مجرد أسلحة لأفراد العصابات. وبمجرد بدء القتال أدرك قادة الجيش البريطاني حاجتهم الشديدة إلى مدافع رشاشة. وبعد عملية الانسحاب الكبير من دنكرك كان الإنجليز بحاجة شديدة إلى تعويض النقص في الأسلحة اللي فقدوها أثناء الانسحاب. وفي أثناء معركة بريطانيا كان الإنجليز بحاجة شديدة أيضا للمدافع الرشاشة بسبب وجود احتمال لغزو ألماني للجزر البريطانية. وفي الوقت ده اشترى البريطانيين جميع بنادق تومسون الرشاشة اللي يمكنهم الحصول عليها من الولايات المتحدة الأمريكية، لكن هذه الأسلحة لم تلبي الطلب الكبير للجيش البريطاني، بالإضافة إلى أن رشاشات تومسون كانت أسلحة باهظة الثمن. ومن أجل التجهيز السريع لقوة قتالية كافية لمواجهة التهديد الألماني تم تكليف المصنع الملكي للأسلحة الصغيرة في أنفيلد بإنتاج بديل، فكان المدفع الرشاش Sten Mark 1. وفي أوائل عام 1941 تم طرح نموذج أولي من قبل المصنع الملكي للأسلحة الصغيرة مستوحى من الرشاش الألماني MB40، وتم تسمية الرشاش باستخدام الأحرف الأولى من اسم المصممين الذين قاموا بتصميمه، وهم الرائد R.V. شيبرد مفتش الأسلحة، وهارولد جون توربين كبير الرسامين في قسم التصميم في المصنع الملكي للأسلحة الصغيرة أنفيلد، وإضافتها إلى الحرفين الأولين من كلمة أنفيلد موقع مصنع الأسلحة الصغيرة. تم صناعة الرشاش ستين من مكونات معدنية بسيطة ولحام بسيط، وده كان الحد الأدنى من التصنيع، وكان بيمكن تنفيذ الكثير من الإنتاج بواسطة ورش صغيرة. كان الإصدار الأكثر شيوعا من رشاش ستين يبلغ طوله حوالي 76 سنتي، وكان هذا المدفع الرشاش يطلق رصاص عيار 9 ملي، وكان معدل إطلاق النار في هذا الرشاش حوالي 550 طلقة في الدقيقة، وكان مخزن الذخيرة يتسع لحوالي 32 رصاصة. ومع ذلك كان فيه عملية تشويش إذ تم تحميل أكثر من 30 طلقة. كان كعب الرشاش عبارة عن إطار فولاذي يمكن إزالته دون صعوبة بحيث يمكن إخفاء السلاح المفكك بسهولة، وكان وزن الرشاش يزيد قليلا عن 3 كيلوغرام. تم تصنيع بنادق ستين الرشاشة في عدد قليل من الطرازات المختلفة، مع كون الطراز مارك 2 هو النموذج الأكثر شيوعا والأكثر تصنيعا. وعلى الرغم من أن بنادق ستين الرشاشة كانت عرضة للتشويش، فإن رخصها وسرعة تصنيعها جعل منها البندقية الرئيسية لحركات المقاومة السرية في جميع أنحاء أوروبا أثناء الحرب العالمية الثانية. وكانت حركات المقاومة السرية في ذلك الوقت تفضل رشاش ستين بسبب أنه كان يمكن تفكيكه وإخفاؤه داخل الملابس بسهولة. أدى تأثير وضع أسلحة أوتوماتيكية خفيفة الوزن في أيدي الجنود إلى زيادة قوة النيران قصيرة المدى للمشاة بشكل كبير. وعلى الرغم من مشاكله أثبت رشاش ستين أنه سلاح فعال في الميدان. تم استعمال رشاش ستين بواسطة قوات الكومنولث البريطانية في شمال إفريقيا وشمال غرب أوروبا، وأصبح واحد من أهم أسلحة الجيش البريطاني أثناء الحرب العالمية الثانية.